بسم الله، هاي. بسم الله. وحدة، زوج، ثلاثة، الفم. بصح جاب لي ربي درت زوج برك في يدي يا اخو. سبحان الله، درت ثلاثة. عاود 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 يا اخو. وحدة، زوج، ثلاثة، جاب لي ربي درت زوج يا خويا. يا اخي موسوس يا اخي. السلام عليكم احبابنا، معكم انستينا. اليوم نحكيو على مرض واعر بزاف وهو التوسويس في l'Algérie. كيفاش تقدر تعرفوا هذا الموسوس؟ généralement في الباب تاع الطوموبيل. ناس الحومة الكل دارو، هذا الهدا يقول جارو، كل واحد زاد في خبارو بقوال كتير. يا انس، اقسم بالله العلي العظيم غير راهي مغلوقه. لا، غير توسوست لها برك يا خويا. مغلوقه يا وش بيك؟ الناس الموسوسين هذوما لازم تسعفهم، بصح شنو ال problème؟ c'est que كيما دير تحصل. صباح الخير، واش راك؟ ça va؟ لاباس؟ اروح اروح اروح، واش هادي يا صباح الخير؟ زعما تزيد لها ça va وضحكني في وجهي، clown انايا؟ لا لا، التحية والابتسامة في وجه اخيك صدقه، ربي يهديك ان شاء الله. شنو ربي يهديني؟ راك تشوف فيا مهبول نقطع في حوايجي، الله يهديك انت. معليش، ربي يهديني انا. المهم يماك يتحوس عليك. صبر صبر صبر، جبد لي يما. علاش؟ مهبول انت يا. ايه واش تا جايز عيننا rouleau ماناش نبانو؟ كيفاش يا عجبه؟ ni سلام ni كلام، خزران ما خزرتهاش فيا، وشنو انا حيط؟ يا ودي لا لا، خفت نقول لك السلام تصرا كيما البارح، خلاص. بصح كيفاش انا؟ واش راك تشوف فيا كلبه وقاعد؟ انا حيوان انا؟ نقول لك حاجه، كيما درنا معاكم حرنا، ربي يهدينا ان شاء الله. bon، هذا توسويس exagéré بزاف، بصح شنو كاين وين خزره برك تقدر توسوسك. ليك ليك ليك، هذا كافي. او خلاص، محمد يحكي الفوق. واش تاعي؟ من sérieux زعما. هاد التوسويس الله يسترنا ياثر بزاف هاد الناس، يجينيهم بزاف في حياتهم ويخليهم ما يافونسيوش كامل. oui d'accord، merci merci. واش كيفاش؟ واش قالوا لك؟ با با با، واعرين يا خويا. عيطت لي زعما entretien باش نروح، من بعد يقبلوني ومن بعد يبداو يحرثوا عليا، وباين الشهرية عيانه وماشي محل ال directeur يزيد يشنف عليك يا خويا. انا من الاخر ما نحلبهمش الشركات هادو، ما نروحش خويا. صح يا خو، في la fin واش قالت لك؟ قالت لي زعما فيها خير ان شاء الله، ضربتني بالك ان شاء الله الواعر هذيك زعما. ان شاء الله زعما هكا ان شاء الله. واعرين واعرين يا خويا، خوبات يا خو. كاين توسويس واعر بزاف وهو التوسويس من العين، et c'est pour ça اللي الناس تولي تخبي كلش، شغل ما عندها والو. قالوا لي راك خدام في شركة مليحة يخلصوكم فيها fort يا خويا. لا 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 لا، واش من شركة مليحة هذه؟ déjà راني نخدم 12 ساعة وشهريه ما كان والو. ما كان والو هذيك يا هدر normal، واش بك؟ صح، الطوموبيل الجديدة هذيك كيفاش شريتها؟ حبيت نفهم معنا. يا لطيف، واش من طوموبيل هذيك؟ تاع الشركة نوصل بها خدامين، ماشي تاعي. normal، قلت تاعي، واش بك؟ راك خايف حنا نضربوك بعين ولا كيفاش؟ لا لا، حاشا حاشا. صح وليدك يا خويا، هذاك اللي عنده عين خضوره، قالوا لي راهو يقرا، راهو يجيب المعدل fort يا خويا. يا ولدي هذاك ماشي مربي كاع، يتيك يرجع لي الهضرة، يسب الناس، يدير غير المشاكل، اسكت بركي. هذيك هي هذيك هي، bien sûr العين وحق، بصح وشنو ما لازمش البنادم يخاف منها اكثر من اللي يخاف من ربي. هي يشوف البنادم كي يشوف الحاجة ولا يبارك لها ولا c'est bon، بصح شنو بيناتنا كاين ناس même كيقولوا الله يبارك وتوسوس منها. اصبر اصبر يا خو، يا خو نصارحكم، الطوموبيل تاعي كنت نكون في روحي برك. اه صافي تاعك. يا خو برك، الله يسركم، قولوا الله يبارك. بي الله يبارك يا خويا، fort، راك ناجح يا الطوموبيل تاعي. الله اكبر. كاين ثاني catégorie واحدة اخرى تاع التوسويس وهي التوسويس après زمان طويل. السلام عليكم. او بو بو بو. رجع السلام يا صاحبي. رجع لك السلام. ما شفاش بكري زمان الاستعمار الفرنسي اختلف سانتيوجين، قلت لك السلام عليكم ما حبيتش ترجع لي نتايا. يا اخي في زمان الاستعمار كنا متضاربين ومن بعد فهمنا normal، تيجي عندي 60 سنة مازالك شادها لي. نجبدها لك بالعاني، انا بالعاني زوجت وليدي بنتك غير باش يجي هذا النهار هذا، يا سبحان الله. يا بوجي منها، امشي منها. يمشي. يا اخي. والله غير نبلوكي جدك فيسبوك. هذوك الناس الموسوسين عن بالهم الناس كامل كيما هما. يا خويا وش هي الفاكهة المخيره اللي تحب تاكلها يا؟ يا خويا انا نموت على التشينا. بابا والله غير عيب عليك، واش معنى هاد التشينا هذيك؟ والله ما تحشمها يا، خسارة عليك يا خويا. علاش تشينا مليحة، vitamine C ومليحه la grippe. با اكتب العطفيه vitamine C، والله غير والله ما ظنيتك هكذا يا خويا. صح نقول لك حاجة، نحب الكيوي. هيا حشم على عرضك. هذا راحك هيا. واش هاد التمسخير؟ والله غير ماشي رجله هذه يا خويا. هي ماشي مليح يكون عندك توسويس هدايا، بصح في l'Algérie ماشي مليح ثاني تكون من الناس هذوك اللي ماشي موسوسين كامل. اسمع. وشنو؟ مصطفى هذاك ولد حومه، هذاك الشرير هذاك، او اللي كهضر على اختك يا خو، قلت انا نخبرك يا خو. هذاك الاسم كيف كيف برك، هذا ما كان normal. يا ودي جبدها، جبد اللاقب، جبد اسم بابك، جبدكم كامل يا خو. يا اخي سبق النية المليحه، سبق النية المليحه. نية مليحة مع مصطفى، تقعد بيا خابيت الحومه كاع يعرفوه، جبدك même انت. واش دخلني انا؟ واش دخلني؟ كيفاش هذا واش دخلك يا خو؟ جبدك même انت، قال عليك باللي انت ماشي راجل. صح نقول لك حاجة، وراك راح بالتوسويس هذا، بالك حب يخطبها على سنة الله ورسوله، وين عبالك انت؟ تقعد بيا مصطفى يخطبها، انا مصطفى الحومه كاع يعرفوه. نقول لك حاجة شريكي، انا من الاخر عاهدت نفسي باللي ما نتوسوسش الى يوم الدين. انت حمار انت يا. اذا توسوست من حاجة في الحلقة تاع اليوم فاعلم انك موسوس كيما انا. Bien sûr سيدي juste قصره plaisir، كان معكم انستينا، الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعاش. الله اكبر. مليحة. يا خو نحب الكيوي. يحسب على عرض. هذا راحك يا راح. واش هاد المسخير هذا تاع الكيوي هذا؟ خرج يضحك انس. علاش يا ما لك حبس. عيب عليك يا ولا نقول لك اسمح لي، نحب الكيوي. يحسب على هذا راحك. إذا توسوست من حاجة في الحلقة تاع اليوم فاعلم أنك موسوس كيما أنا. سيدي الحلقة تاع اليوم j'espère تكون عجبتكم، كان معكم أنستينا، الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعاش. واش راك داير هنايا؟ واش بيه؟ كيفاش راك مقابل دارنا؟ قلت بالك راك روح يا روح يا اخي موسوس يا اخي، روح بالك تقرعج عليا. روح يا اخي موسوس يا اخي، روح. ما عندها حتى معنى كيما العادة. هيا روح هيا روح. زعما توسوس.